واش الاصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. الروينه والبلبله كما العادة تتواجدوا الاصدقاء في انزكان. المهم ال principe ديال اليوم الاصدقاء هو غنخدموا الصباح تقريبا. اليوم الاصدقاء هاد الكرسي الدراري خلاتني. صباح الخير الاصدقاء، كما شفتوا في المقدمة قبيلة كانت جاتني واحد la commande وما كملتش ليكم التصوير الاصدقاء. المهم كما العادة الاصدقاء حنا كاينين في الفرح اليوم الحد 19 في شهر 7 الاصدقاء. بديت الاصدقاء ال principe ديال هذا الفيديو الاصدقاء هو شحال نصور في الصباح. خدمت مع 9 الاصدقاء، دابا هادي 10:42 10:42 الاصدقاء، هادي تقريبا 60 درهم. الفرح المسيرة 10 دراهم. المهم لحد الان الاصدقاء كلشي ماضي هو هذاك. قلت لكم الاصدقاء ال concept ديال الفيديو تاع اليوم هو شحال نصورو ان شاء الله في الصباح. بديت من مع 9 دابا هادي 11 14 تقريبا الاصدقاء 74 درهم، 74 درهم اللي صورنا الاصدقاء البارح السبت واليوم الحد. كنت نضرب الاصدقاء تيشيرت كيجيني عادي، فهمتي، ما كاين لا بات لا والو. البارح كانت ضباباني زايدة بزاف، واحد البرد ما يمكنش، واحد البرد الاصدقاء ما يمكنش. كنت زيد واحد الدريه من السلام تقريبا على ال terrain ادرار كيتيا 10 دراهم الاصدقاء، 10 دراهم. حي الفرح 22 جوج شحال تغليت حيلاوة باش تغازوت. انا من حي الفرح لتغازوت ب40 درهم والو الاصدقاء. كنت ديتها من طراست ب50 درهم وزادني 10 دراهم، ودابا 40 درهم والو. مع ذلك طيروها. حي الفرح بعيد عليا الاصدقاء 300 متر والو، ولكن ما بلانش الصراحة. تغازوت ليه باه يمشي يدور تما يفوج فهاد العشية plan ليه، فهمتي، هو غادي. ولكن الاصدقاء فهمتوا ال plan خاص يكون بنادم déjà جايب الشوط معاه وداكشي، وطلع شي وحده تغازت فا وشي نهار غنحاول نديرها لكم الاصدقاء، نجيب شورت واللعيبات ونسمروا على شي وحده ديال تغازت، واخا تكون ب 30 درهم ما كاينش مشكل، حيتاش اصلا نمشيو ليها فهمتوا ال plan منها الاصدقاء، فهمتوا ال plan. تقريبا الساعة 11:30 هادي الاصدقاء. لحد الان درنا 82 درهم الاصدقاء، 8 ديال les commandes، 38 كيلومتر اللي ضربنا بمعدل 2.14 الاصدقاء. اليوم الحد كاين بنان بزايد الاصدقاء، كاين تبارك الله عليه اصحاب الماطر بزايد، فين ما ندور غنتلاقى بنان بالموطور، فهمتي، كاين بزاف. دابا هذه هي الاشكالية الاصدقاء اللي تنقول لكم في inDrive، ملي تيكون بنان بزاف الاصدقاء تيكون الثمن ناقص، حيتاش كلشي تيبي يكبس الاصدقاء، فهمتي، كلشي تيبي يطلع نهار ولو بالخساره ما عندوش مشكل، المهم هو يهز وصافي. حيتاش الاصدقاء دابا بحال دابا من هنا للداخل اقل حاجة بعدا من الفرح الادرار اقل حاجة واحد 12 درهم 13 درهم، دابا 10 درهم وقبلتها، فهمتوا الاصدقاء، حيتاش كون ما قبلتهاش انا راه يقبلها واحد اخر، واصلا هي اللي اكسبتاتني انا، هذا اللي صيفط ليها la demande وهي اللي اكسبتاتني، فهمتوا ال plan الاصدقاء. واحد الدري الصباح ركبتها الاصدقاء من الدشيره لل abattoir 20 درهم حتى هي الاصدقاء، ثمن مناسب. المهم الاصدقاء كما قلت لكم الاصدقاء البارح كان واحد الضباب وواحد البرد، ودابا لا مولف تنحيد التيشيرت، ها هو لابس تيشيرت الاصدقاء، لابس تيشيرت الاصدقاء. فالوقيته الاصدقاء مولف تنحيد. اصدقاء كاينه وحده سميتها فاطمة، نشوفوا واش تقبلنا ولا لا، غادي لاكادير. الا قبلاتنا مزيان، الا ما قبلاتناش ما مزيانش اصدقاء، ما قبلاتناش. والله ما قبلاتنا بالله. كاين هاني عادي الاصدقاء، بالعكس كون قبلاتنا كون دابا طفيت الكاميرا وغادي تنجري الاصدقاء. احسن حاجة هي ما قبلاتناش. قلت لكم الاصدقاء في هاد الوقيته، الاصدقاء كوثر قريبه حدانا من حي الفرح الاصدقاء. نشوفوا واش تقبلنا ولا لا. الا قبلاتنا مزيان، الا ما قبلاتناش مزيان، ما قبلاتناش الاصدقاء. جدابوني في نفس البلاصة الاصدقاء، تقولوا هذا غادي توقع علينا. قبيلة الاصدقاء قبلاتني واحد الدريه قريبه حدايا انا الاصدقاء، دريه في شكال غتكون عندها شي 16 17 عام، دايرة واحد الكوبتار واحد الدراري واحد الحسانه زوينة. المهم جيت نهضر مع الاصدقاء تتريني هي في ايتي عزه، شباب ايتي عزه تارودان تاع الاصدقاء، بدات تلعب مع الحسنيه. المهم عاودات لي الاصدقاء على المسار ديالها وداكشي، دريه مسكينه شكل. المهم طرت كان ب 8 دراهم عطاتني 10 دراهم الاصدقاء. دابا لحد الان كما قلت لكم الاصدقاء يعني تقريبا من 9 حتى ل 11:50 دابا الاصدقاء 89 درهم حصيله ما بيعش الاصدقاء الحمد لله. 61 درهم 70 درهم في الصباح شكون اللي عطاها لي؟ ومازال الاصدقاء انا نقول لكم كيفاش ال plan، واش باقي نخدم ولا نغيرها للدار على حساب الدراري. من بعد ديك اللقطة مشيت هزيت واحد الدراري من الفرح لفيكتوريا، قال لي غادي ما قالش غادي ل l'épicerie، توقف عليا ويقول لي غادي ل l'épicerie. صافي ما تلاقيت تما ندير الدراري، كنت فيها 14 درهم وصلتو ورجعتو تقريبا. الدراري عطاني 30 درهم، ومني عطاني 30 درهم بقى تعنكش، فهمتي تعنكش شكال. هي راه زوينة 14 على 14 30 درهم قل من 10 دقائق، ولكن الاصدقاء حرام داكشي ما حملتوش وتعنكشت بحال والو. نقدر نصدقها الاصدقاء ما نخليهاش عندي حيتاش ما حملتش، ولا ندير واحد القالب واعر من دابا une fois يبدا بنادم يقول لي ديك ال partie هكا ما نوليش نمشي، نقول ليه اسمح لي اخويا ما غاديش من الاخر. حيتاش الدراري فهمتي حرام داكشي، حنا واش خدامين حلال ونقودوها مع الحرام، واخا هي راه تستحق فهمتي تيغرق الشيطان بعض المرات، ولكن في شكل الدراري، في شكل الاصدقاء. ان شاء الله اخر مرة الاصدقاء نقدر شي مرة ولا غير نقول ليه اسمح لي اخويا، اش ما بغيناش الاصدقاء حنا تنحلوا الرزق ديالنا وفي الاخر الله يحرمو علينا. ولكن حتى ملي قال لي سميتها ما عرفتهاش الاصدقاء فهمتي، مشيت معاه direct وصافي، ولكن هانيه فيها خير، مرة اخرى نعاودوها ان شاء الله. دابا الاصدقاء 12:17 دقيقة، 12:17 دقيقة وخدمنا مع 9، من 9 ل 12، 9 10 11 12، نقول 3 سوايع و 17 دقيقة، 3 سوايع و 17 دقيقة، نقولوا أصدقاء تقريبا شي 100 درهم، 100 درهم حيدو منها 21 درهم ديال l'essence، هي تقريبا شي 100 درهم، 100 درهم الأصدقاء الصباح. نقدر نكمل نقدر ما نكملش على حسب بان لي les courses كاينين هنا نبقى، ما بانش ليا نغيرها للدار الأصدقاء. واحد الكورس الأصدقاء نشوفو واش يقبلنا ولا لا. 12 درهم من حي الفرح لسوق الحد أيوب، ما قبلناش الأصدقاء. أنا قلت لكم الأصدقاء نشوف ال plan كي داير فهمتو، كانت ميسرة راه نبقى، ما كانش ميسرة نقلبها للدار وصافي. أنا أصلا الفيديو راه تقاد وقديتو لكم على حساب الصباح وصافي. شوفوا شحال نصورو في الصباح، الحمد لله تقريبا كاينه تقريبا شي 90 درهم 100 درهم في الصباح من 9 حتى 12. ال plan هاد. شوفوا ال plan دابا عطانا هاد اللعيبة دار بيسني باتيسري. هادي زوينة الدراري انزكان، ولكن بعيد عليا 20 درهم انزكان، ولكن بعيد عليا ب4 كيلومتر. وكان بشي كيلومتر ولا كيلومتر ونص ندخل عليها الاصدقاء، ولكن بعيد عليا. هذا الاصدقاء تا هو بعيد عليا، باغي يجي حي الفرح، كاين في اغرود وباغي يجي حي الفرح. قلت لكم الاصدقاء داكشي جاني في شكال، فهمتي؟ دابا هو داير واحد البلاصة في اكادير باغي ما تعرفهاش واش بيسري، فهمتي؟ مشيت تماش صافي وصلت، ولكن كنت كنفكر الاصدقاء نصدقها، نحيد عليا ديك 30 درهم اللي عطاني ونهني راسي. وان شاء الله من اليوم ان شاء الله كنوعدكم في هذا الفيديو، اي واحد غادي لل épicerie ولا هذاك une fois يقولها ليها في الاول ولا شي حاجة الاصدقاء، لا صافي غير اخويا سير شوف شي واحد اخر. انا تنخدمو حلال وغتجي نحرمو رزقنا معاكم الاصدقاء، فهمتوا ال plan؟ انا الدراري مقاتله هنا، حنا كاينين في حي الفرح، هو حي الفرح زايد تا هو بحال الفرح بحال السلام بحال الوداد الداخلة. المهم اصدقائي الا كان شي جديد ولا شي حاجة نقولو لكم في الفيديو، الا ما شفتو والو من بعد هاد اللقطات الاصدقاء تعرفوني مشيت للدار صافي بركة. انا اصلا l'objectif الاصدقاء هو ندير لكم فيديو في الصباح شحال تقريبا تقدر تصور، والحمد لله درناه وقلنا لكم لحد هاد اللقطة الاصدقاء ديما نبقى نديرها في الفيديوهات. ضربوا لي على الحطه الاصدقاء، كل فيديو الاصدقاء نعطي لكم الحطه ديال ذاك النهار تاع كريستيانو مع المقاتلة. تنبان هكذا الاصدقاء خلع بنادم كما قلت لكم الاصدقاء، فرح خاوية، ها هي المقاتلة فرح خاوية الاصدقاء، المقاتلة كاينه هنا وانا coin ديالها الاصدقاء، والمعدات.